الأسطورة. صعب قوي في تنوع الأذواق تلاقي عمل فني يتفق عليه فئات كتير مختلفة، والمسلسل ده قدر يعمل كده، ولحد النهاردة لسه بيتعمل ميمز على المسلسل ده، وده إن دل فهو يدل على إن المسلسل ده مش عادي. الخطر اللي على المجتمع اللي أنا هعمله بقى المسلسل جاي مقولة هي دي مسلسلي بتقول: ويل لمجتمع انحرف فيه المثقفون. في أعمال فنية وانت بتتفرج عليها ما بتبقاش عايزها تخلص، كل مشهد فيها بيشدك أكتر من اللي قبله وبيخليك ريليتد أكتر وأكتر بالمسلسل، ولكن كل أول وله آخر، ومهما طال المسلسل فمسيره هيخلص. ابن حلال، الأسطورة، نسر الصعيد، زلزال، البرنس، جعفر العمدة، كل دي أعمال للفنان محمد رمضان. لو جيت سألتك وقلت لك إيه أكتر عمل ناجح فيهم من حيث التأثير هتقول لي إيه؟ وركز، أنا بقولك من حيث التأثير على المشاهد مش من حيث حاجة تانية. بالظبط، الأسطورة. مش محتاج أكتب مقدمات كتير عن المسلسل ده لأن تقريبا مفيش حد ما سمعش عنه. بكل اختصار أنا طالع في الفيديو ده أقولك ليه مسلسل الأسطورة بقى أسطورة فعلا. الو، اتفقت واختلفت معايا على محمد رمضان، فما تقدرش تنكر انه فنان موهوب. اونستلي هو فنان موهوب، وبالمناسبة انا بحب محمد رمضان كفنان مش كشخص، تمام؟ وبالنسبة لي هو احسن فنان مصري انا اتفرجت عليه، واسوأ مغني انا سمعته. انا بتكلم فور مي، ماليش دعوة بحد. مسلسل الأسطورة نبدأها بتحليل الشخصيات. أول واحد معانا عمي وعمك رفاعي الدسوقي. مالك؟ طريقة مين ابو طريقة؟ فاكر نفسك بتتكلم حرامي؟ انا رفاعي الدسوقي، تسمع عني؟ وبعدين رفاعي لو دخلت المنطقة من غير ما تستأذن مني اربطك مكانك لحد ما يبان لك صاحب. نعم. كبير المنطقة قال لي كده ساعتها يا بيه. ما طول ما بتلاقي حضن حنين هتركب وتدلدل رجليها علينا. يا عم اعتبرني اضطريتك. ايه؟ ليه الناس كلها حبت الشخصية دي قوي لدرجة ان في ناس بعد الحلقة ال7 تحديدا بعد موت رفاعي الدسوقي قالت لك المسلسل انتهى بالنسبة لنا، احنا كنا متابعين المسلسل اصلا علشان نتفرج على الشخصية دي. يا راجل ده لحد النهاردة كل موسم رمضان في ناس بتحيا ذكرى وفاة رفاعي الدسوقي لحد النهاردة. اكشلي شخصية رفاعي الدسوقي علمت مع الناس وحبوها لدرجة كبيرة جدا، بالرغم يا جماعة انك لو هتيجي تبص للشخصية دي بعين العقل فرفاعي يا جماعة كان تاجر سلاح وكان شغال مع تجار مخدرات. فالسؤال بقى، ليه انت كشخص طبيعي ممكن تحب كده وتتعلق بالشخصية دي للدرجة دي؟ هنا بقى يدخل دور المؤلف الكبير محمد عبد المعطي تحديدا في كتابة الشخصية دي بالذات. مبدئيا كده انت حبيت رفاعي الدسوقي بقلبك مش بعقلك، لان من البداية خالص المؤلف زرع جواك ان الشخصية دي كان لازم تبقى كده، بمعنى اخر انه ما كانش قدامه حل تاني غير كده. واحد ابوه مات وهو صغير وهو كان الكبير من بعده، فبقى ملزوم منه بيت وعيلة ولازم ان هو يصرف عليهم ويكبرهم من تعليم والخ الخ الخ. ومش بس كده، اوفر اند ابوف بقى انه كان حداد، والصنعة دي بالذات محتاجة راجل خشن، راجل شديد كده، يعني انت بتشكل الحديد. وانا عيل صغير وانا صابي حداد، الظاهر كده ان شغلة الحدادة بهتت عليا خلتني زي الحديد ناشف يا حنان. فبطريقة ما المؤلف قدر يزرع جواك انه كان لازم يبقى كده، وكان لازم يختار الطريق ده غير كمان مواقفه اللي بتثبت لك قد ايه هو جدع وبيخاف على اهله، وان الناس كلها بتحبه. ومش بس كده، ومخلينه كبير المنطقة. وما نقدرش نفصل يا جماعة حب الناس لشخصية رفاعي عن اداء محمد رمضان. رمضان هنا يا جماعة قدم شخصية رفاعي الدسوقي مش كأنه بيمثل، لا، كان عايش الكاركتر بالظبط، مشيته، نظرته، البادي لانجوج بتاعته، يا راجل ده حتى طبقة صوته وهو بيتكلم، كل دي عوامل خلت الناس بشكل ما تحب الشخصية دي وتتعلق بها للدرجة دي. رفاعي مثل لناس كتير جدا العدالة اللي مش لاقيينها في الواقع، الراجل اللي بياخد حق الغلبان، اللي بيقف ضد الكبير مهما كان، اللي ما بيخافش من الموت حرفيا. فالناس مش شايفينه ان هو تاجر سلاح، لا، هم شايفينه ان هو بطل شعبي منهم، بس الدنيا ظلمته. موت رفاعي الدسوقي في المسلسل كان صدمة للمشاهد حرفيا، لحظة كسرت قلوب الناس كلها، مش بس علشان الشخصية دي ماتت، لأ، ده علشان الناس حست ان المعنى الكبير والقيمة اللي بيقدمها الشخصية دي راح مرة واحدة كده، اختفت.
وذكاء محمد سامي فعلا في انه خلى لحظة موت رفاعي الدسوقي لحظة ما تتنسيش، في انه لعب على عنصر المفاجأة. لو هنيجي نبص المشهد النهاية بتاع رفاعي الدسوقي فهتلاقي ان المشهد بدأ بأجواء هادية، موسيقى في الباك جراوند هادية، المود جميل، وفي لحظة يكسر كل المود ده كله في ان عربية تيجي شخص ملثم يقتل رفاعي الدسوقي ويقتله بأسوأ طريقة ممكنة. ناصر الدسوقي في البداية كان مثال للشاب الطموح المجتهد اللي عنده حلم باني عليه حياته كلها، وهو انه يطلع وكيل نيابة 4 سنين على التوالي، يطلع الاول على دفعته، وده ان دل فيدل على انه ذكي جدا، عنده اصرار يخلي اي حد يحترمه. so far everything is fine. ولكن كالعادة الواقع الحياة بيكون ليها رأي تاني. ناصر بالفعل بيقدم في النيابة العامة بعد ما خلص كلية الحقوق وطلع الأول على دفعته 4 سنين، ولكن ما بيتقبلش. مش تقصير منه في حاجة، الراجل 4 سنين على دفعته الأول، ده الأسباب خارجة عن إرادته. الحياة علمتنا إن عادي جدا إن مستقبل شخص يضيع علشان أهله اللي هو ما اختارهمش ولا حتى يعرف يغيرهم، سواء حبيت كده أو لأ. this is reality، ده الواقع. المفروض أعمل إيه في أهلي؟ أنا ما اخترتهمش. ليه ما فهموناش من اول ان اللي عنده حلم المفروض يموته من بدري؟ ويمكن ده كان سبب الصدمة الكبير بالنسبة لناصر، لأن اللحظة اللي اترفض فيها حولته من شاب مثقف طموح بيحلم يخدم العدالة لإنسان شايف إن العدالة نفسها ظلمته. تقدر تقول كده إن كل الشر اللي حصل بعد كده من ناصر كان نتيجة مباشرة لظلم المنظومة اللي كان بيحلم يكون جزء منها. وده بيكشف لنا أول جانب من شخصية ناصر، الإصرار الممزوج بالكرامة. ناصر مش بس عايز ينجح، لأ، هو عايز يثبت للعالم كله انه يستحق المكان اللي رفضوه علشانه. طيب ينجح ازاي؟ بأي طريقة ممكنة. هو مش فارق له الطريقة اللي ينجح بيها ايا كانت، قد ما فارق له انه ينجح وخلاص. يو اندرستاند مي؟ انا معاك في اي حاجة يا دكتور، اي حاجة تطلبها مني اعملها، غلط صح مش فارقة. لأن معلش كده ده شخص اتعرض للظلم في كل حاجة في حياته، بداية من حلمه اللي ضاع اللي كان باني عليه مستقبله كله لأسباب خارجة عنه، لحبيبته اللي كان بيحلم يتجوزها لما اديته الصابونة، ولما دخل السجن في قضية هو ما عملهاش وكان هيتحكم عليه بالمؤبد لولا طبعا ذكائه اللي خرجه منها. فمعلش يعني كل ده كان ظلم واضح كفيل انه يغير شخصية اي حد. انت اتغيرت قوي يا ناصر. اتغيرت للأحسن ولا للأوحش؟ أكيد للأحسن. أنا هعمل اللي رفاعي ما عرفش يعمل. إزاي؟ العالم حلو. ناصر قرر انه يستخدم ذكائه، بس المرة دي مش في خدمة القانون، لأ، ده ضد القانون. وهنا بقى المعنى الحقيقي للجملة اللي بتلخص قصة ناصر دي كلها: ويل لمجتمع انحرف فيه المثقفون. ناصر فجر خلاص ما تعودوش كبير. انت اتغيرت قوي يا ناصر. مع مرور الأحداث بنشوف ناصر بيغرق أكتر وأكتر، مش بس في الجرائم والعمليات اللي كان بيعملها، لأ، ده كمان في الانتقام من كل شيء ظلمه. المجتمع اللي هو شايف إن هو ظلمه، السلطة اللي رفضته، حبيبته اللي باعته زمان، everything. على فكرة ناصر ما كانش بلطجي ولا تاجر سلاح، لأ، ناصر كان مثقف منحرف. وده على فكرة أخطر أنواع الانحراف، لما يكون شخص مثقف جدا فاهم قانون كويس، عارف هو بيعمل ايه، يقرر يمشي عكس الاتجاه، يقرر يمشي في طريقة خرافي بالعلم اللي عنده ده كله، فحرفيا محدش هيعرف يمسكه. وفعلا ده اللي حصل. ناصر في النهاية ما اتمسكش، ناصر سلم نفسه. بمعنى آخر طول تاريخه الإجرامي ده كله والجرائم اللي عملها وكم من الناس اللي خلص عليها دي كلها وكل ده ومحدش عارف يمسكه. يا راجل ده محدش عارف يمسك عليه غلطة أصلا. وفي النهاية بقى لما عمل كل اللي هو عايزه راح سلم نفسه في الآخر. anyway في النهاية شخصية ناصر كانت ضحية، مش ضحية للظلم اللي تعرض له، لأ، ده كانت ضحية ذكائه اللي استخدمه في الطريق الغلط. ناصر مش مجرد شخصية شريرة، ده ريفليكشن لحلم متحطم، لسؤال بيطارد كل واحد فينا: هل أنا لو كنت مكانه كنت هعمل كده ولا لأ؟
اخيرا ليه الناس حبت واتعلقت بالمسلسل ده قوي كده؟ بص يا صاحبي، صلى على النبي. نجاح اي عمل فني سواء كان فيلم بقى او مسلسل بيعتمد على مجموعة عناصر مترابطة، لو عنصر واحد وقع منهم هيضعف باقي العمل. تعال نفصلهم واحدة واحدة على مسلسل الأسطورة. اول حاجة هي الفكرة الاساسية، تاني حاجة السيناريو وكتابة الشخصيات، 3 الاداء التمثيلي، 4 الاخراج، 5 التأثير العاطفي، 6 الواقعية والارتباط بالناس، 7 عنصر المفاجأة. ومسلسل الأسطورة ما شاء الله جمع ال7 حاجات دول على أكمل وجه. 1 بالنسبة للفكرة الأساسية، فكون إن أنت تعمل مسلسل شعبي قوي ويكون قريب من الناس قوي كده، فأنا شايف إن دي فكرة ناجحة من قبل ما تتعمل أصلا. ده غير كمان إن المؤلف محمد عبد المعطي كان واخدنا على حجره، حرفيا كان واخد المشاهد على حجره. اي حاجة انت بتعوزها تحصل كان بيعملها لك. زي مثلا انا كمشاهد حبيت ان رفاعي يخرج ويروح يحط على عصام النمر علشان هو ارشد عليه، وفعلا ده اللي حصل. وبالمناسبة الخناقة دي او المشهد ده بالذات حصل على اعلى نسبة مشاهدة في الدراما العربية خلال ال10 سنين اللي فاتوا. ولو حابين انا ممكن اعمل تحليل كامل للخناقة دي بالذات، ما عنديش مشكلة. عايز ناصر ياخد براءة ويطلع ينتقم من عصام النمر وياخد بطار اخوه، تمام هعمل لك كده. طب عايز ناصر يبقى غني وينتقم من تمارا اللي رفضته، تمام. بص تحس ان المؤلف كان بيعمل لنا كل حاجة احنا مستنيينها. وبالنسبة للسيناريو وكتابة الشخصيات فكانت معمولة حلو جدا. السيناريو كان متماسك جدا من البداية. المسلسل قدم تصاعد منطقي في الاحداث، من ناصر الطيب الغلبان للمظلوم لشخص عايز ينتقم للتحول الكامل لانه بقى شخص تاني خالص. وبالنسبة للشخصيات فكانت ممتازة جدا، ما عدا شخصيتين الصراحة كانوا بيجيبوا لي حموضة كده وانا بتفرج على المسلسل، سماح وامين. الشخصيتين دول بصراحة يعني مش عارف اقول ايه. بحبك يا سماح. الأداء التمثيلي، محمد رمضان بصراحة قدم أقوى أداء مزدوج في مسيرته. شخصيتين مختلفين تماما عن بعض وقدمهم على أكمل وجه ممكن. هي دي حتته، هو موهوب هنا. مع إن الشخصيتين كل واحد منهم كان ليه لغة جسد معينة، طبقة صوت معينة، نظرات مختلفة، كاركترين مختلفين عن بعض. وعلى فكرة أنا شايف إن بالنسبة لمحمد رمضان الصعوبة كلها كانت في تقديم رفاعي مش ناصر. قول لي ليه؟ شخصية رفاعي كبيرة جدا عن محمد رمضان كسنا وكمقاما وككل حاجة، بس ستيل هو قدمها على أكمل وجه. إنما ناصر بقى فأنا بحس إن هو ما كانش بيمثل، أنا بحس إن هو كان بيحكي لنا حكايته، لأنه فعلا على أرض الواقع اكشلي اتظلم، خسر كتير جدا على ما دخل التمثيل. فبحس كده في تقديمه لشخصية ناصر إنه كان عايش حياة الشخصية دي نفسها. بمعنى آخر إنه ما كانش مجرد بيقول سكريبت مكتوب له، لأ ده الشخصية دي فعلا كان بيحاول يثبت لنا نفسه من خلالها. التأثير العاطفي، لما يكون مسلسل عدى عليه 10 سنين ولسه بيتعرض لحد النهاردة والناس لسه حباه، بدليل ان هما بيعملوا عليه ميمز لحد النهاردة، فاي ثينك يعني ان ده دليل كافي لان العمل ده اثر على الناس جدا. خناقة رفاعي الدسوقي مع النمر، موت رفاعي الدسوقي، لحظة خروج ناصر من السجن، انتقام ناصر من تمارا، وحاجات كتير جدا اثرت فينا ومش قادرين ننساها لحد النهاردة. يا راجل ده لحظة خروج ناصر من السجن انا فاكرها لحد دلوقتي. القهوة كلها قامت وقفت وهللنا اكننا جبنا جون كده وصعدنا لكاس العالم مثلا. وبعدين حتة الانتقام والصعود من الفقر للغنى عمرها ما فشلت انها تنجح اي عمل فني، وده لان الناس بطبيعتها بتحب كده، بتحب تتفرج على شخص اتغلب على الظروف وبقى غني وانتقم من كل اللي ظلمه وكل الكلام ده. تقدر تقول كده بيبنجهم شوية عن الواقع اللي هم عايشينه. وبالنسبة لعنصر المفاجأة فأكتر لحظة صدمت الجمهور هو موت رفاعي، وعنصر المفاجأة هنا كان مدروس بدقة لأنه يفتح باب جديد للقصة بدل ما يقفلها. يعني محمد سامي لما اتسأل قبل كده على شخصية رفاعي قالك موت الشخصية دي كان مكتوب ومتحدد من قبل ما ننتهي من كتابة الشخصية دي أساسا، وده طبيعي جدا، this is normal علشان نشوف ناصر. ما هو لو رفاعي ما ماتش ما كانش هيبقى في ناصر، بديهي جدا.
الإخراج محمد سامي. محدش ينكر إن محمد سامي مخرج كبير، وبطريقة ما كده بيعرف يشدك من أول المسلسل وبيخليك ريليتد بالعمل بتاعه من البداية كده. وأنا شايف إن اللي بيميز محمد سامي عن غيره هو إنه مميز جدا في الكليف هانجر، بيعمل لك قفلة كده نهاية كل حلقة يخرب بيته، بيخليك قاعد على أعصابك كده مستني تشوف اللي هيحصل. هو مميز في كده، بيعرف يعمل كده. ومحمد سامي كان أحد أسباب نجاح مسلسل الأسطورة، محدش يقدر ينكر ده. وبس كده، لحد هنا أكون خلصت. أتمنى تكون الحلقة عجبتكم. لو حابين النوع ده من المحتوى ياريت تكتبوا لي تحت في التعليقات، وترشحوا لي الفترة الجاية حابين نتكلم عن إيه. كان معكم مستر ون يوسف الحو، سلام.